ما تروحش قبل ما تشوف القصة دي كاملة، لأنها هتاخدك العالم لم تتخيله يوما، وستكشف لك كيف يمكن للإنسان أن يسقط في أعماق الظلام ثم ينهض من جديد ليصبح قدوة تضيء دروب الآخرين. إنها ليست حكاية عابرة، بل رحلة مليئة بالعنف، الخوف، الألم، ثم التحول العجيب. في أحد الأحياء المنسية خرج شاب ضخم الجسد، أصلع الرأس، عروقه بارزة، عيناه قاسيتان كالحجر. لم يعرف معنى الأمان ولا الرحمة، كل ما أراده هو القوة والمال. دخل عالم المخدرات بسرعة مذهلة، ببدلة سوداء تلمع تحت الأضواء، سلاسل ذهبي ثقيلة حول رقبته، سيجار لا يفارق يده، وصوت أجش يزرع الرعب في كل من يقترب. صار اسمه مرادفا للبطش، يتحكم في الشوارع كملك بلا تاج. الكل يخاف غضبه، والكل يركض وراء وعوده المسمومة. سيارات فارهة، قصور مضاءة، حفلات صاخبة، أموال تلقى كأنها أوراق لا قيمة لها. لكن خلف تلك المظاهر عاش قلبا يائسا لا ينام إلا مطاردا بالكوابيس. ليلة عصيبة بدلت مساره حين اجتمع مع عصابة منافسة في مخزن مظلم. أصوات السلاح شقت الهواء، الرصاص يتطاير، الصراخ يعلو، وبين الفوضى رأى أعز أصدقائه يسقط أمامه مدرجا بالدماء. عيناه تنطفئان في ثوان، تجمد في مكانه كأن الزمن توقف، ووقع داخله زلزال لم يهدأ. تلك الصورة ظلت تحاصره أينما ذهب، كل لحظة تذكره بأن النهاية أقرب مما يظن. لم تمض أياما حتى صار مطاردا من الشرطة، هرب بسيارته الفارهة وسط شوارع مظلمة، الأضواء الحمراء والزرقاء تلاحقه كأشباح غاضبة. ضغط على دواسة الوقود بجنون حتى فقد السيطرة. اصطدم بجدار خرساني، انقلبت السيارة مرات عديدة، النار تلتهمها بسرعة والحديد يطبق على جسده. صرخ لأول مرة بكلمات لم يتعلمها من قبل: يا رب أنقذني. وبينما الدخان يخنقه ظهر رجل غامض، حطم الزجاج وسحبه خارج الجحيم. التفت ليشكره، لكنه اختفى كما جاء، وكأنه لم يكن بشرا بل رسالة سماوية. تلك اللحظة كانت بداية ولادة جديدة. لم يعد يبحث عن المال أو السلطة، بل عن معنى الوجود. دخل مسجدا مترددا، خطواته ثقيلة، لكنه شعر بنور مختلف. جلس يستمع لآيات القرآن والدموع تسيل على خديه بلا مقاومة. لأول مرة أدرك أن قلبه كان ميتا والآن عاد ينبض. ألقى خلفه الذهب والقصور، ترك الخمور والليالي السوداء، وارتدى جلبابا أبيضا بسيطا. لحيته بدأت تنمو، وصوته تغير من التهديد إلى الرجاء. صار يقف أمام شباب الحي الذين كانوا يقلدونه يوما، يخاطبهم بحرقة: كنت أبيع لكم الموت بيدي، واليوم أحاول أن أهديكم الحياة. دموعه كانت تصدق كلماته أكثر من أي خطبة. شيئا فشيئا تحول اسمه من رمز للخوف إلى منارة أمل، من سوق شعبي مزدحم بالهموم إلى منابر تملأها الوجوه المتأثرة. أصبح الرجل الذي كان أخطر تاجر مخدرات شيخا تهتز له القلوب. لكن الماضي لم يرحمه بسهولة. عاد بعض أتباعه القدامى يطالبونه بالعودة. رأوه خائنا لعهود الدم، واجهوه في الأزقة، تهديدات صريحة، عيون مليئة بالكراهية. لكنه رفع رأسه بثبات، أعلن بلا تردد: لن أعود. اركبكوا أمام جرأته. لم يعرفوا كيف يقاتلون رجلا لم يعد يخاف. توالت السنوات، فأسس مركزا لمساعدة المدمنين. جلس بينهم كأب، يستمع، يواسي، يعطف دموعهم. جاءه شاب اعترف أنه يبيع نفس السموم التي كان يبيعها من قبل، فوضع يده على كتفه وقال: كنت مكانك، الطريق أمامك، اختر النجاة. انهار الشاب وبكى، ومن هناك بدأت قصص خلاص كثيرة. وذات مساء اعترضه مسلحون في الطريق. الرصاص انهمر، الناس صرخوا، لكنه ظل واقفا كأن شيئا يحميه من كل اتجاه. انسحبوا مذعورين، تركوا خلفهم أسطورة حية يتحدث عنها الجميع. بعضهم قال إنها معجزة، وآخرون وصفوها بالصدفة، لكنه في داخله كان يعرف أن الله أعطاه فرصة ثانية ليكون شاهدا على رحمته. السنوات مرت، وشعر بثقل العمر فوق كتفيه.
لكنه لم يتوقف. جلس عند نافذة مطلة على الغروب. طفل صغير بجانبه طلب منه أن يكتب شيئا. رسم كلمات بسيطة على ورقة: النور يولد دائما من قلب العتمة. رفعها الطفل عاليا والابتسامة ملأت المكان. مع الأذان الذي امتزج مع نسيم المساء أغمض عينيه، كأن روحه تسلمت الراية للجيل الجديد. لم يعد مجرد رجل تاب، بل صار رمزا خالدا، دليلا حيا على أن حتى أخطر البشر يمكن أن ينقلبوا نورا يضيء العتمة. جلس طفل قرب قبر متواضع، وضع زهرة بيضاء، رفع رأسه نحو السماء. تمتم: سأواصل الضرب. الريح حركت أطراف الورقة القديمة، الحروف تلمع تحت أشعة الفجر، الأصوات تتعالى من المئذنة، الطيور تحلق، المدينة تستيقظ. الحي الذي كان يعج بالرصاص صار يعج بالأمل. وجوه الصغار تملأها الابتسامة، الجدران التي لطختها الدماء صارت مطلية بألوان زاهية، الأسواق صارت نابضة بالحياة. قصتهم بقيت تتداولها الألسن، البعض يرويها كمعجزة. مرت سنوات والأجيال الجديدة لم تعرف صورته الأولى، لم ترى السلاسل ولا السجار، لم تسمع صدى الرصاص، بل سمعت عن رجل صلب حول خسارته إلى رسالة. الشباب كانوا يرددون حكاياته كأنها أسطورة، يتعاملون معها كدليل على أن أقصى الظلمات يمكن أن تتحول إلى منارة. أحدهم كتب رواية مستوحاة من مسيرته، آخر صنع فيلماً وثائقياً عن تجربته. المعلمون استخدموا قصته في دروسهم، والأئمة ذكروه كقدوة لمن ضل ثم عاد. لم يبقى من تفاصيله سوى كلمات تشعل القلوب وتحيي الأمل. كل سقوط بداية، وكل عثرة طريق، لكن النهاية يقررها إصرارك على النهوض. هكذا صار إرثه حياً، يرافق العابرين في الشوارع، يذكرهم أن التوبة ليست حكاية عابرة، بل حياة بأكملها تبدأ من جديد. وفي صباح هادئ كانت الشمس تنثر خيوطها الذهبية على الأزقة التي طالما شهدت معاركه القديمة. ظهر صبي صغير يحمل دفتراً بين يديه، جلس وسط الساحة ورسم صورة رجل قوي بلحية طويلة وابتسامة مطمئنة. اجتمع حوله أطفال الحي يراقبون الخطوط، فسأل أحدهم بدهشة: من هذا؟ فأجاب الصغير بثقة: إنه الرجل الذي غير كل شيء. ضحكاتهم ملأت المكان، وكأن الأرواح البريئة تعلن بداية عصر جديد بلا خوف. بينما الطيور تحلق في السماء ترسم دوائر، وكأنها تحتفل ببقاء أثره في القلوب. لم يعد مجرد ذكرى تروى، بل أصبح رمزاً متجسداً في وعي الصغار والكبار، دليلاً على أن الإنسان قادر على الانتصار على نفسه مهما كان ماضيه حالكاً. كبر ذلك الصبي الذي كان يرسم في الساحة، صار شاباً يخاطب الناس في نفس المكان الذي عرف صخب الرصاص قديماً. وقف على منصة خشبية بسيطة، رفع صوته قائلاً: تعلمت من قصته أن الرجوع ليس ضعفاً، بل قوة لا يعرفها إلا من واجه الظلام. تصفيق الحاضرين تردد بين الأزقة، النساء يذرفن دموع الفرح، الرجال يبتسمون بفخر، الأطفال يلوحون بأيديهم، وكأن جميع يشارك في ولادة جيل جديد لم يعرف القيد ولا الخوف. وهكذا استمر الأثر، لم يتوقف عند حياة رجل واحد، بل تحول إلى نهر يجري في قلوب العابرين، يغسل ماضيهم ويمنحهم قدرة على البدء من جديد. امتد صدى الحكاية عبر مدن بعيدة، تناقلتها الألسن في المقاهي، المدارس، وحتى السجون.
كل مستمع كان يرى ملامح نفسه بين سطور التجربة. رجال غارقون في دوامات الفساد شعروا بأن هناك نافذة ضوء تنتظرهم. نساء أنهكتهن الدموع وجدن عزاء. شباب تائهون اكتشفوا أن الطريق يمكن أن ينحني فجأة نحو الخلاص. في إحدى الليالي الباردة اجتمع غرباء حول نار صغيرة في ساحة مهجورة. تبادلوا قصص ضياعهم، ثم تذكر أحدهم تفاصيل الرجل الذي غير ملامح الأحياء، فبدأ يروي ما سمعه. شيئاً فشيئاً تحولت الجلسة إلى عهد غير مكتوب بينهم، بأن يسيروا بخطوات جديدة كأن الغائب المجهول لا يزال يرشدهم بصمته. مع مرور العقود ظهرت جدران مزينة برسوم ملونة تحمل صورته، ابتسامة هادئة، لحية طويلة، عينان لامعتان. الفنانون الشباب رسموه كقديس يواجه الظلال، المؤرخون وضعوا اسمه بين صفحات التحولات الكبلى، والناس صاروا يحتفلون بيوم عامي يرمز لانبعاث الأمل من قلب الانكسار. حتى الأطفال الذين لم يشاهدوه يوماً كانوا يقلدون هيبته في ألعابهم، يتخيلون أنفسهم فرساناً يهزمون العتمة بلا سيوف، فقط بإرادة صافية. وهكذا تحولت رحلة رجل واحد إلى أسطورة حية تسافر بلا حدود، تحمل في جوهرها سراً أزلياً أن سقوط الأمس قد يكون بذرة نهضة الغد. وانت كمان هتعمل اشتراك بقى في القناة، وكمان شير للفيديو ده، وفعل زر الجرس كمان، مش هتبقى انت والزمن عليا.